طيب لو انت مونتير او صانع محتوى على اي منصه من منصات التواصل، فركز معايا جدا في الفيديو ده علشان هقول لك على اهم 5 ادوات انا بستخدمهم في مونتاج فيديوهاتي، والادوات دي قادره انها تخلي فيديوهاتك افضل ب 10 اضعاف من جوده فيديوهاتك الحاليه اللي انت شغال بيها دلوقتي. فبس كده مش عايز اطول عليكم وخلينا نبدا. طيب خلينا نبدا باول اداه معانا وهي برنامج كليب تشامب. لو حملت البرنامج وفتحته فهتلاقي ان هو برنامج مونتاج عادي جدا، وده في حد ذاته شيء كويس لان هو فيه مميزات اي برنامج مونتاج انت كنت بتستخدمه قبل كده، ولكن انا حاطه في القائمه دي بالذات لان هو فيه ميزه كويسه جدا، وهو انه قادر يعمل كابشنز للفيديو، تحديدا الفيديوهات اللي باللغه العربيه. للاسف برامج المونتاج المشهوره زي بريمير وزي دافنشي فيهم الميزه دي، ولكن مش مدعومه مع اللغه العربيه، وده شيء وحش طبعا. فبرنامج كليب تشامب هو برنامج كويس جدا ممتاز، تحديدا في حته ان هو يقدر يحدد صوته دلوقتي زي ما انا بتكلم ويحوله لنص او كلام مكتوب تحت الفيديو او كابشنز، وباللغه العربيه مفيش فيه اي مشكله، وطبعا ده كله بيحصل ببلاش. وايوه البرنامج فيه نسخه بفلوس، ايوه ممكن تقدر تشتريها وفيها مميزات اكتر، ولكن لو انت هتستخدمه في ان انت تحول الكلام بتاعك لنص مكتوب تحت الفيديو من غير ما انت تكتبه بحيث ان هو يتعرف عليه تلقائي، فالميزه دي متوفره بشكل مجاني دلوقتي وتقدر تستخدمها. طيب انت ممكن تكون مستغرب شويه لان برنامج دافنشي هو برنامج مونتاج مش اضافه، ولكن لو انت بتستخدم اي برنامج مونتاج تاني سواء كان بريمير او فاينل كات فلازم تكون بتستخدم دافنشي جنب البرنامج ده، حرفيا لازم، وده لسبب بسيط جدا وسبب برضه في نفس الوقت هو مهم، وهو انه بيوفر لك مميزات كتير جدا مش موجوده في اي برنامج مونتاج تاني حرفيا، زي مثلا صفحه التلوين اللي هي افضل صفحه تلوين في اي برنامج مونتاج، وزي كمان تاثيرات مش عارف هي ليه مش موجوده في برامج تانية زي تاثير الجلو او الهيليشن، وكل دي مميزات موجوده في صفحه التلوين، وطبعا في مميزات تانية كتير وتاثيرات وتحكمات مش موجوده في اي برنامج مونتاج. فممكن نقول ان انت لو مش بتستخدم برنامج دافنشي كبرنامج مونتاج فانت ممكن تستخدمه كحزمه من الاضافات المهمه جدا، واللي زي ما قلت هي مش موجوده في اي برنامج تاني لان في تاثيرات كتيره قوي انت لسه ما تعرفش عنها اي حاجه وموجوده فعلا في دافنشي. فدافنشي لو انت مش بتستخدمه كبرنامج مونتاج ممكن تستخدمه كحزمه من الاضافات وتستفاد منه، وده كمان لان هو برنامج مجاني فانت مش هتحتاج تدفع فيه اي فلوس بحيث ان انت تستفاد من الاضافات دي، لا انت بتحمله بشكل مجاني من غير ما تدفع ولا جنيه وبتستفاد بكل الاضافات والمميزات اللي فيه. فدافنشي ممكن تستخدمه كبرنامج مونتاج وممكن تستخدمه كاضافات مميزه جدا وحاجات حلوه قوي انت مش هتلاقيها في اي برنامج تاني. طيب بما اننا جبنا سيره دافنشي ريزولف فخلينا نتكلم عن اضافه مهمه جدا لو انت بتستخدم دافنشي ريزولف كبرنامج مونتاج، يعني انت مش بتستخدمه كحاجه تانية، لا هو برنامج المونتاج بتاعك الرئيسي، والاضافه دي هي رياكتور. الاضافه دي من اكتر الاضافات المهمه والمفيده لانها ببساطه هي اضافه فيها اضافات تانية كتير، فبمجرد ما بتنزل الاضافه دي جوه البرنامج، وبالمناسبه هسيب لكم رابط الشرح بتاع التنزيل بتاعها تحت في الوصف فممكن تدخلوا وتشوفوه وتعرفوا ازاي تثبتوها، فبمجرد ما تنزل الاضافه دي هتلاقي تاثيرات كتير جدا ممكن تضيفها وهتوفر عليك وقت ومجهود كتير جدا بدل ما انت كنت بتعملها بشكل يدوي اللي هي كانت بتاخد منك وقت كتير وكمان مجهود كتير. وطبعا الرياكتور هي اضافه مجانيه تماما فممكن تستخدمها، وهسيب لكم رابط تحميلها كمان في الوصف وتقدروا تحملوها ببلاش. ونيجي بقى لرابع اداه معانا واللي ما اقدرش استغنى عنها طبعا وهي ارتلست. اكيد شفتوني في اكتر من فيديو بتكلم عن ارتلست، وبصراحه ده اهم موقع انا بستخدمه بشكل يومي في حياتي دايما على طول، لانه ببساطه بيوفر لي موسيقى ومؤثرات صوتيه، ومؤخرا كمان في ارتلست ماكس بقى بيوفر فيديوهات وبيوفر قوالب لكل برامج المونتاج، حتى الفيديوهات اللي انتوا شفتوها ليا قبل كده والفيديوهات كمان اللي انتوا لسه هتشوفوها فانا استخدمت فيها ارتلست. فارتلست بالنسبه لي هو اداه ما ينفعش تستغنى عنها طبعا لانك دايما وبشكل اساسي بتستخدم حاجات زي المزيكا او زي المؤثرات الصوتيه او زي الستوك فوتج او زي الجرافيكس اللي انا بستخدمها على طول، فهو استثمار كويس جدا ليك، ولو انت بتشتغل مع عملاء فهتحتاجه طبعا بشكل اساسي. فمن الاخر ارتلست هي اداه انا ما اقدرش استغنى عنها لانها تقريبا اداه بستخدمها بشكل يومي في كل حاجه. فانا هسيب لكم رابط الاشتراك في ارتلست تحت الفيديو، والمفاجاه هي ان انت لو دخلت على الرابط ده واشتركت في ارتلست من خلاله فهتحصل على شهرين بشكل مجاني بالاضافه لاشتراكك السنوي. فبس كده شكرا جدا لارتلست على رعايتهم لهذا الفيديو، وخلينا نكمل. واخيرا وليس اخرا خامس اداه معانا في الفيديو ده وهي موشن برو. موشن برو هي اضافه بتنزل لبريمير برو وكمان لبرنامج افتر افكتس، وممكن تكون عارف ان الاضافه دي في منها جزء مدفوع، ولكن للامانه انا لما جربت الحزمه المجانيه بتاعتهم لكل برنامج من البرامج اللي انا اتكلمت عنها لقيت انها ممتازه واكتر كمان من ممتازه، وفيها كل حاجه تقريبا انت محتاجها من مؤثرات صوتيه او حتى كمان موشن جرافيكس، حتى لو انت هتشتري الحزم المدفوعه بتاعتهم، ولكن الحزم المجانيه برضو ما ينفعش تستغنى عنها باي شكل من الاشكال لان زي ما قلت هي فيها حاجات
مهمه جدا انت هتحتاجها زي المؤثرات الصوتيه، مؤثرات صوتيه حلوه جدا، حتى كمان الموشن جرافيكس بتاعتهم هي موشن جرافيكس ترندي وبتستخدم الايام دي كتير، فهتساعدك ان انت تعمل فيديوهات حلوه قوي وبمجهود اقل بكتير، وهي مجانيه في الاخر زي ما قلت. فموشن برو من الاضافات المهمه جدا واللي ما ينفعش بجد تستغنى عنها باي شكل من الاشكال، لانها بتوفر مميزات كتير جدا ببلاش وهتفيدك بشكل كبير، وزي ما قلت ان هي هتوفر عليك مجهود كبير، وده طبعا شيء مهم. واخيرا على عكس اي حاجه احنا بتكون معرفتنا عنها ان هي حاجه مجانيه فمش بتكون احترافيه قوي، فلا بصراحه موشن برو اثبت لي عكس كده، اللي هو الحاجه المجانيه دايما مش بتكون بروفيشنال او مش بتكون احترافيه، ولكن بصراحه موشن برو اثبت لي عكس كده، ان فعلا في حاجه مجانيه ما ينفعش نستغنى عنها. فبس كده دي كانت كل حاجه معانا لفيديو النهارده. فيديو النهارده هو فيديو سريع حلو مفيد قوي، اكيد عجبك، فما تنساش تعمل لايك بقى، وما تنساش تشترك في القناه لو انت ما اشتركتش، ولو عايز تتواصل معايا باي شكل من الاشكال فممكن تكتب لي تحت في الكومنتات او تبعت لي على الانستجرام اسمه هنا. وبس كده ان شاء الله اشوفكم في الفيديو اللي جاي. سلام.